أهلا بكم مجددا. بعد ما عرفنا ازاي نضيف صورة الخريطة بتاعتنا للبرنامج، دلوقتي هنعرف مع بعض ازاي نعمل إرجاع جغرافي للصورة بتاعتنا بحيث ان هي تنزل في مكانها الصح. في البداية خلونا نشيل الخريطة بتاعت البيز ماب، وعلشان نعمل إرجاع جغرافي للصورة بتاعتنا هنقف على الصورة نحددها بالشكل ده، وبعد كده هنروح من قائمة Imagery هلاقي عندي تول اسمها Georeference، هضغط عليها. بمجرد ان انا اضغط عليها هلاقي عندي شريط الجيو ريفرنس اتفعل فوق عندي اهو. هاجي من الأداة اللي اسمها Add Control Point، بضغط عليها بالشكل ده، وهروح أعمل زوم على تقاطع خط الطول مع دايرة العرض، والقط نقطة التقاطع في المنتصف بالظبط بالشكل اللي احنا شايفينه ده. هضغط كليك شمال وأرجع بالزوم بتاعي لحد ما ألاقي عندي الأرقام واضحة قدامي. هضغط كليك يمين، هتتفتح عندي الويندو اللي قدامنا دي، فيها الإكس الغلط والواي الغلط. هنمسح الإكس الغلط دوت ونكتب مكانه الإكس الصح اللي قدامنا اللي هو 3 6 4 صفار، ونكتب الواي الصح اللي عندنا اللي هي ديت 3 3 8 4 صفار. بمجرد ما اضغط اوكي هلاقي الصورة اختفت من قدامي. ليه؟ راحت لأول نقطة في مكانها الصح. هاجي من هنا اضغط زوم تو لاير عشان اجيبها تاني قدامي، وهستعدل النقطة التانية. النقطة التانية يفضل إن هي تكون عكس النقطة الأولى، يعني النقطة الأولى في الركن الشمالي الشرقي، النقطة التانية اللي ندخلها تكون في الركن الجنوبي الغربي. هنيجي نعمل زوم هنا لحد ما نلقط نقطة التقاطع كويس بالشكل ده. نرجع بالزوم، أضغط كليك يمين، أمسح الإحداث الإكس الغلط وأكتب الإحداث الإكس الصح اللي عندي 3 2 4 صفار. بعد كده نمسح إحداث الواي الغلط ونكتب إحداث الواي الصح، قول له أوكي. بعد كده نعمل زوم تو لاير، هلاقي عندي النقطة التانية اتحطت هنا. طيب النقطة التالتة هتكون في الركن الشمالي الغربي. أزوم. طيب لو حطيت نقطة غلط بالشكل دوت أقدر أتراجع عنها بكنترول زد عادي. هاجي ألقط نقطة التقاطع هنا وأرجع بالزوم وأضغط كليك يمين، أمسح الإكس الغلط وأكتب مكانه الإكس الصح، والواي كذلك بنمسح الواي الغلط ونكتب مكانه الواي الصح. بعد كده اضغط اوكي. هنا الزوم ما تأثرش معايا قوي. ليه؟ لان الخريطة بنسبة 80% حصل لها الاستعدال، فالنقطة التالتة يا دوبك بتعمل بس تغيير طفيف. هنحتاج نحط النقطة الرابعة علشان نأكد الإرجاع بتاعنا فقط، هتبقى في الركن الجنوبي الشرقي. هعمل زوم لحد ما ألقط نقطة التقاطع كويس بالشكل ده. هرجع بالزوم، اضغط كليك يمين، هدخل إحداث الإكس معايا 3 6 1 2 3 4 3 3 4 1 2 3 4 صفار، واضغط أوكي. بالشكل دوت أنا عملت إرجاع جغرافي للخريطة عندي. تعالوا نضيف بيز ماب علشان نتأكد إن الخريطة نازلة في مكانها الصح. هاجي من قائمة ماب، بيز ماب، وهضيف الإيميجري زي ما انتوا شايفين كده إن الخريطة نزلت في مكانها الصح
عندي دولة مصر اهي، وهي جزء من الدلتا. وعلشان نتأكد إن الخريطة فعلا نازلة في مكانها الصح، وعايز أبص تحت الصورة بتاعت الخريطة، هاجي أقف على الخريطة بالشكل ده، هلاقي عندي حاجة اسمها راستر لاير، هلاقي هنا حاجة عندي اسمها سويب، بضغط عليها هلاقي شكل الماوس اتغير بالشكل دوت. لما أجي أقف على الخريطة أقدر أسحب الخريطة عشان أشوف تحتها بالشكل اللي احنا شايفينه ده، سواء من فوق أو من تحت أو من الجنب ده أو من الجنب ده. طيب نرجع تاني للجيو ريفرنس بتاعنا. النقط اللي أنا حطيتها عندي ديت هلاقيها موجودة عندي في جدول. الجدول دوت أقدر أفتحه من كنترول بوينت تيبل، هيفتح لي الجدول اللي فيه الأربع نقط بتاعتي. هلاقي عندي إن ده الإكس الغلط، وده الواي الغلط، والعمود ده فيه الإكس الصح، والعمود ده فيه الواي الصح. وهنا عندي نسبة الخطأ الهندسي في الإكس ونسبة الخطأ الهندسي في الواي. طيب يعني إيه نسبة الخطأ الهندسي؟ يعني قدرتي على التقاط النقطة بشكل صحيح. فكل ما نسبة الخطأ ديت قلت عندي كل ما كان أفضل بكتير. وهنا نسبة الخطأ عموما. طيب أنا ممكن لو عايز أحذف نقطة باجي أقف عليها من الجدول بالشكل ده، هلاقيها اتحددت عندي في الخريطة زي جدول بالظبط الطبقة. أقدر أحذفها إن أنا أدوس من زرار ديليت في الكيبورد، أو أجي من هنا هلاقي حاجة عندي اسمها ديليت سيلكتد، امسح لي اللي متحدد. أو هلاقي حاجة عندي هنا اسمها ديليت أول، امسح لي كل اللي موجود جوه الجدول. برضه ممكن ألاقي حاجة عندي هنا اسمها زوم تو سيلكت، يعني وديني للحاجة اللي متحددة، وهكذا. طيب وعلشان نحفظ الصورة بتاعتنا بعد ما عملنا لها إرجاع جغرافي، في طريقتين للحفظ عندي. الطريقة الأولانية إن أنا هاجي من هنا هضغط سيف. في الحالة ديت هيحفظ لي الصورة زي ما هي، بس هيحفظها لي مرجعة جغرافيا، بحيث إن المرة الجاية لما أجي أدخل الصورة للبرنامج تنزل في مكانها الصح على طول. تعالوا نجرب كده سيف. بس كده الصورة اتحفظت بالإرجاع الجغرافي بتاعها. أقدر كمان لو جيت من هنا وضغطت على Save as New هلاقي اتفتح لي بانل عندي بالشكل دوت. هاجي من هنا هروح لملف التف اللي أنا عامله، وجواه هحفظ الصورة بتاعتي باسم قليوبية، وهقول له سيف. كده أنا حددت له الاسم ومكان الحفظ من هنا. هاجي من هنا الأوت بوت فورمات هحفظها بامتداد إيه؟ هحفظها بامتداد تف، علشان امتداد تف دوت معظم برامج الجي اس بتتعرف عليه. فيبقى عندي الصورة مرجعة جغرافيا وأقدر أضيفها لأي برنامج جي اس وأشتغل عليها عادي. هاجي من هنا هلاقي عندي الإسقاط ونظام الإحداثيات بتاع الصورة، لو مش موجود عندي هغيره من هنا بكل سهولة عادي. طيب نيجي لهنا لأهم نقطة. عندي هنا حاجة اسمها الكولم وحاجة اسمها الرو، دي بالظبط عاملة زي الريزوليوشن بتاع الصورة. فأنا هخلي الكولم عندي هنا 6000 علشان الصورة تطلع جودتها كويسة، والرو هنا عندي هخليه برضو 6000. وهاجي من هنا هقول له اكسبورت وانتظر شوية. هنا اهو قال لي انتهى بنجاح. نقفل البانل ديت ونشيل الخريطة التف ونشيل الخريطة بتاعت القليوبية، وتعالوا نجرب نضيف الصورتين ونشوف هيحصل ايه. لو جيت هنا على القليوبية على الفولدر اللي فيه ايمج، الصورة اللي انا عملت لها المفروض ابديت، هاجي ادوس اوكي، هاجي احددها وادوس اوكي.
شايفين نزلت المرة دي في مكانها بالظبط، مرجعة جغرافيا ومفيش فيها أي مشكلة. نحذفها ونجرب في الصورة اللي بامتداد تف. هنروح لفولدر التف، ولو ما لقيناهاش جوه ممكن نيجي من هنا نعمل ريفرش هنلاقيها موجودة. بحددها بالشكل ده وبضيفها، هلاقي عندي نزلت برضو في مكانها الصح، مفيش فيها أي مشكلة. لو جينا للفولدر هلاقي عندي فولدر الايمج، هلاقي عندي الصورة وفي جنبها ملفين، الملفين دول بتوع الإرجاع الجغرافي بتاع الصورة. لما أجي أضيفها للبرنامج لازم أحدد الملفات دي كلها وأضيفها في البرنامج، أو إن أنا أجيبها من قائمة كتالوج من البرنامج. تعالوا نرجع نشوف في الفولدر التف، هلاقي عندي الصورة اهي، وجنبها برضو ملفات خاصة بالإرجاع الجغرافي بتاعها. لو عايز أفتح الصورة ديت للبرنامج بحدد الملفات دي كلها كده وأسحبها وأرميها في البرنامج. بس وبكده نكون عرفنا نعمل إرجاع جغرافي لصورة الخريطة بتاعتنا، وإن الصورة ديت دلوقتي جاهزة إن أنا أرسم عليها، والرسم بتاعي يكون في المكان الصح كمان من الأرض.